في هذا الفيديو راح نشوفوا سيارة اللي راح نمشوها بواسطة كوكا كولا. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم فيديو تاعنا اليوم راح يكون عبارة عن ردة فعل وين راح نشوفوا السيارة اللي راح تمشي بواسطة كوكا كولا، يعني بمشروب كوكا كولا، بمشروب غازي. فقبل ما نبداو خوتي، ما تنساوش خوتي تشتركوا في القناة، وكذلك كاين حاجة مهمة نقولها لكم: اذا كنتوا تشوفوا في هذا الفيديو مازال ما صليتوا صلاتكم، خوتي حبسوا الفيديو، روحوا صلوا صلاتكم ومن بعد كملوا الفيديو. فبلا ما نطول عليكم المقدمة، وكذلك وصلونا إلى 10,000 مشترك، فماذا بينا خلال عام 2024 قناتنا أمين أوكيل نوصلوا إلى أكثر من 10,000 مشترك. هذا هو الهدف تاعنا. ودوكا خلونا نشوفوا هذه السيارة اللي هم يقولوا عليها أنه تمشي بواسطة كوكا كولا، زعما صح؟ هل هي حقيقة أم مجرد إشاعة؟ خلونا نشوفوا ردة فعل و let's go. okay خوتي، كما كنتم تشوفونا داخلين في الفيديو. okay، دخلنا، هذه هي السيارة. ايوه، دوك نشوفوا اذا صح تمشي بواسطة كوكا كولا. okay، كما نشوفوا مجموعة من المشروب الغازي كوكا كولا اللي حاليا حنايا ماناش نشربوه، رانا دايرين مقاطعة. على بالكم علاش انا داير مقاطعة؟ وين انا نفضلوا نشربوا يعني مشروبات اخرى اللي هي مثلا حمود بوعلام، وين باش يعني ندعموا المنتوج المحلي وعدة اشياء على بالكم بها. okay، اول يعني قارورة او يعمر فيها. okay، يعمر اول قارورة، نشوفوا واش يصرى. هذه اول قارورة، ايوه، ثاني قارورة، ايوه، ثاني قارورة، ثالث قارورة، ايوه، هذه رابع قارورة، وهذه الخامسة. ايوه، حاليا oh my God، الغاز العداد بدا يطلع. وقال صح يا خوتي 30. okay، جاب 30 قرعة، 30 يعني لتر تاع كوكا كولا. okay، راح يدير المينتوس، وهذا اخطر يعني منتوج اللي تقدر تخلطه مع كوكا كولا، وين يبدا يعني دوك شوفوا شي صار، شو اللي يتبخر. okay، شوفوا راهو يعمر في المينتوس. يا الهي خوتي، احذروا من هذا المنتوج. bon، هذا مجرد يعني chewing-gum ولا لو او لبان، فتاكلوا وتستمتع انتيك، ولكن ما تخلطوش مع كوكا، ولا ما تاكلش يعني هذا اللبان ما دام راح تشرب كوكا، فاحذر، فحذاري من هذا الشيء. okay، كما نشوفوا تبخر وش يصرى. okay، فممكن لما يزيدوا المينتوس ممكن راح يدير يعني كاش كيمياء، وهاد الكيمياء راح يكون بديل تاع المازوت ولا المازوت، ممكن يجي صح، ممكن تصرى. نشوفوا خاوتي. okay، ضيعها وقع، عطينا ناكلو شويه. oh my God، هو يتخيل. okay، شوف ايش يصرى. ايوه، let's go. ايوه، دوكا هو يحاول. خاوتي، قبل ما يبدا، واش رايكم؟ واش تقولوا نتوما؟ اكتبوا لنا في التعليقات، هل يعني السيارة راح تشعل ام لا؟ انا اقول ممكن تشعل، نقول نعم، وانتم اكتبوا لنا في التعليقات حاليا دوكا كنتوا تشوفوا في الفيديو، اكتبوا ومن بعد نشوفوا النتيجة واش راح يصرى. okay، وكذلك اذا عجبكم هذا الفيديو وهذا المحتوى، اشتركوا في القناة وديروا لنا اعجاب وشوفوا الفيديو. okay، ايوه، دوك نشوفوا واش راح يصرى. ايوه، تقوليش شعلت. oh my God، شعلت خوتي، سبحان الله، كيف هادي مشات خوتي؟ والله غير مشات، سبحان الله. خوتي، اعطونا رايكم في التعليقات، انا ما بقى لي غير نقول لكم تشوس.